بسم الله. السلام عليكم خاوتي، هاي الميغان، ها خلصنا خدمة تاعها. هاو يقفل، هاو يحل. هذا وجابو ما يخدمش خلاص. بسم الله. هذا تا بروغرامينا له الموتور ساع، عاودنا خدمنا له ال mécanisme تاعو. ها الكاسكيطه كما تشوفوا، ها la fermeture، ها الكاسكيطه، ها ال fermeture. واش كثروا له la graisse. هي القضية ماشي graisse، كان ال mécanisme تاعو فاز. هاي دوك نزيدو نسيو بلاكار تاعو. نقفل la malle، نحس على الواد. هذا عنده problème في ال condamnation تاعو، كاين باب ما يكوندانيش عليها، ما يطلعوش كاع هو تاع. Vérifie الباب، شوف من هي. هذا عنده problème électrique، واحد اخر في ال condamnation. هذه خاطي خدمتنا. المهم حنا الرسمي تاعنا ال carreau، ال toit تاعو. حنا المهم خدمتنا c'est bon ان شاء الله. السلام عليكم.